Nationalité تاع الجزائر، نحرق الراسه تاع والديها الكلب، ندي nationalité تاع الهنوده ولا nationalité تاع l'Algérie. الهنوده راهم خير منا الهنوده. C'est grave, c'est grave, c'est grave. بهدلتونا. C'est grave. وقف وقف تبان مليح. انظروا مدينه بومدفع. مباشرة من مدينة بومدفع. عندنا. بلاد عند بلاد ما زالت الأزمة تاع الحليب. كاع المناطق رحت ليهم، تروح ل 12 تجيب، الوحدة تجيب، الصباح تجيب، 24 تجيب، يعني الحليب معرم برا. شاد حبة يدي وهنا ببومدفع راكم تشوفوا la chaîne راهم من الصباح، من 7 تاع الصباح هما دايرين la chaîne حتى ذوي ما يجي الحليب. اليوم راه جا بكري. أي مرة من 7 تاع الصباح هما دايرين la chaîne غير 4 تاع العشية، الزوج مرة مور العصر، مرة مع المغرب يلحق.